قولي بقى ايه اخر الاخبار؟ اخبار احساني من اجل عندي يا شيخ، انا زهقت من التكتيفه دي، مش قادره افضل قاعده كده. انا هفضل تحت رحمه الواد المعفن ده. يا شيخه حرام عليكي، ده شكله غلبان قوي، وبعدين ما تحمدي ربنا انه وافق اصلا. غلبان؟ ده شكله لئيم جدا، مش بعيد يكون طمعان اصلا في الفلوس. مش فاكره لما طلب مننا ال2000 جنيه؟ على فكره احنا مش لازم نطمن له، احنا مهما كان بنتين لوحدنا. معاكي حق، انتي بتعرفي الحاجات دي ازاي؟